السلام عليكم. كيف الأحوال؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دونك كي اتفقنا ان شاء الله غادي نديروا لا كوليكسيون ديال هذا الامتحان التجريبي ليكزامان بلون بالفرنسيه ونترجموه بالعربيه بيان سور باش يستافدوا البيوف مع المعربين بجوج في نفس الوقت. وكذلك من بعد غادي نديروا تصحيح ديال الامتحان التجريبي بالعربيه ونترجموه للفرنسيه، وهكذا غادي تستافدوا بجوج المسلكين بجوج. بون غادي نديروا هذا الامتحان التجريبي اليوم، غادي نعطيو هذه الحصه هذه نمشيو معاه بشويه باش تشوفوا شنو هما المسائل اللي مفهومه والمسائل اللي ما مفهوماش، نوقفوا عندها نفتحوا الاقواس اذا كاين دي كيستيون. داكوغ. دابور واش تسمعوني؟ وي وي تسمعوني مزيان. تيبان لكم ليكرون؟ وي Oui, مزيان. D'accord. Donc, on va attendre encore 3 minutes. 19h20 نبداو إن شاء الله. 19h20 نبداو إن شاء الله. يلا نعطي واحد 3
excusez-moi. اوكي داكور دابا تسمعوني عافاكم تسمعوني Oui. D'accord, اسمحوا لي. Donc كنت طافي الميكرو, j'ai pas fait attention. Donc la chimie, donc le chimia, étude d'une solution d'éthanoate de sodium dans la chaufferette chimique. يعني دراسة محلول إيثانوات صوديوم داخل سخان كيميائي. La neige tombe, donc الجليد يسقط. Les mains commencent à se refroidir, يعني الأيادي تبرد. واحد الشخص sort alors de son sac à dos une pochette. يخرج من حقيبته البلاستيكية ويملأ rempli يعني مملوءة بسائل transparent شفاف. ويضغط appuie sur un petit disque على قرص حديدي موجود بالداخل placé à l'intérieur. السائل يبدأ في التجمد, donc le liquide commence à se solidifier. تعرفوا بأنه هنايا السائل بيتحول للسوليد, يعني لو ليكيد سو ترانسفورم اون سوليد. هذه العملية هي غتعطينا الحرارة, لأن إلا مشينا العكس, مشينا من السوليد للليكيد, حنا اللي خصنا نسخنو. دابا إلا مشى من الليكيد للسوليد يعني غيعطينا الحرارة. tout en dégageant une douce chaleur. Donc سيصدر حرارة, وهذه الحرارة هي اللي غادي يسخنوا بها في البرد. Ce dispositif nommé chaufferette chimique, هذا الجهاز الذي يسمى سخان كيميائي, est constitué d'une enveloppe souple de plastique, يعني يتكون من غلاف بلاستيكي يحتوي على محلول مائي لإيثانوات صوديوم اللي هو CH3CONA à 20% en masse minimum, يعني بنسبة مئوية كتلية لا تقل عن 20%. Le but de cet exercice, الهدف من هذا التمرين, est d'étudier une solution aqueuse d'éthanoate de sodium, هو دراسة محلول مائي لإيثانوات صوديوم, et de déterminer son pourcentage massique dans la chaufferette chimique, وتحديد النسبة المئوية الكتلية داخل هذا السخان الكيميائي. Les données, donc نتابع. Voilà. نمشي فوق. من هنا les données كيف تشوفوا هنا. Donc les données, les mesures étaient faites à 25, donc القياسات أخذت عندها 25 درجة. Le produit unique de l'eau, الجدال الإيوني للماء 10 - 14. La masse molaire d'éthanoate de sodium, الكتلة المولية لإيثانوات الصوديوم هي 82 grammes على المول par mol. Premièrement, l'étude d'une solution aqueuse de méthylamine. D'accord. إيثانوات الصوديوم CH3COONA, هذا الإيثانوات الصوديوم, هذا الجسم هذا est un solide blanc, هو عبارة عن جسم صلب أبيض. Sa dissolution dans l'eau donne une solution d'éthanoate de sodium. ذوبانه في الماء يعطي محلول مائي لإيثانوات الصوديوم اللي هو هذا. On considère une solution S d'éthanoate de sodium de volume V égale à 100 ml. نعتبر محلول مائي S لإيثانوات الصوديوم حجمه 100 ملل. Sa concentration 10-1 mol par litre. تركيزه 10-1 mol par litre. La mesure du pH de la solution a donné la valeur 8,9. Là au pH 8,9. On modélise la réaction de méthylamine éthanoate de sodium avec l'eau par l'équation suivante. Donc, il y a l'équation. Donc, l'ion éthanoate réagit avec l'eau pour donner l'acide conjugué de la base plus HO-. كيفاش درنا باش لقيناها؟ سي اون رياكسيون اسيدو بازيك. تفاعل حمض قاعده. هذه سي اون باز قاعده غادي تاخذ اش من عند الماء, غتقلع اش للماء, وغادي تولي هي اسيد حمض, بينما الماء يفقد اش يصبح HO-. Première question 1.1. Construire le tableau descriptif de l'évolution du système en fonction de ses B, V et V et l'avancement X et l'avancement X à l'équilibre. يعني بغاو
طابلو دافونسمون يعني جدول التقدم بدلاله تدخلوا فيه سي بي و في و اكس و اكس اليكيب. الونجي غنمشيو للطابلو ديالنا كوم دابيتود. دونك لا بروميير كيستيون نحاولوا نستعملوا الالوان. داكوغ فوالا نستعملوا الاحمر. يلا لا بروميير كيستيون 1. دونك لا بروميير كيستيون اش بغاو لو طابلو. الطابلو غادي نديرو ليكواسيون ديال الاولى. دونك سي اش 3 سي او موان اللي قلنا تتفاعل مع الماء وفق تفاعل معكوس رياكسيون équilibrée qui donne l'acide CH3COOH plus HO-. donc l'équation هي هذه باختصار. شنو هما اللحظات اللي غادي ناخذوا اللحظات التاليه t égale à 0 داكوغ و t و l'équilibre. دونك هادو هما اللحظات. بالنسبه ل t égale à 0 on va prendre C fois V داكوغ. وهذا انكسي بالعربيه والفرنسيه المهم يعني انكسي بمعنى وفير. هنا 0 0. هنا غادي يبقى عندنا في اللحظه تي غادي يبقى عندنا سي في موان اكس. هذا اونكسي وفير. هنا غادي تفورما لينا اكس. هادشي كلشي تتعرفوه. دونك لا جديد هنا سي في هاد اللحظه اكس. هنا فاش غادي ندخلو داكشي اللي بغاو اكس ا ليكيليبر. هنا غادي نديرو اونكسي فائل. وهنا غادي نديرو اكس او اكس ا ليكيليبر اكس ا ليكيليبر. وهكذا نكونوا جاوبنا على السؤال رقم 1. نمشيو للسؤال رقم 2. اسمحوا لي نطلعوا شويه الفوق. السؤال رقم 2 يعني 1 2. السؤال رقم 1 2 اشنو بغاو فيه؟ قال لك ديتيرميني داكوغ ديتيرميني لو تو دافونسمون تو دو لا رياكسيون اي كونكلور. دونك ديتيرميني تيعنيو بها هنايا التعبير والحساب يعني l'expression et la valeur. D'accord? L'expression et la valeur. Juge. Donc, غادي نمشيو نديرو 1 2 لا كيسيون 1 2. دونك بغينا الطو. كلكم تتعرفوا التعبير ديال الطو ياك؟ هي اكس فينال ولا اكس ا ليكيليبر سور اكس ماكسيمال. داكوغ؟ سور اكس ماكسيمال. اشنو تقترحوا هنايا؟ اش نديرو؟ يلا نسمع. من الطابلو بالطبع استعمال الطابلو. الي حاولوا تشاركوا باش غادي نعوضوا اكس او. خذوا هذه اكس او باش نعوضوها. Monsieur XE égale H au moins fois V. Très bien. H au moins à l'équilibre fois le volume. Très bien. كيفاش غنلقاو اكس ماكس؟ غادي نشوفوا هنايا شكون هو لو رياكتيف ليميتون. شكون المتفاعل المحيط؟ هو هذا. حيت عندنا لو اونكسي وفير. اذا هذا هو لي رياكتيف ليميتون. ما معنى رياكتيف ليميتون؟ يعني تيتقادى يعني سي في موان اكس ماكس غتعطينا زيرو اذا كان رياكتيف ليميتون. دونك زيرو يعني ان اكس ماكس هي اش؟ اكس ماكس هي سي فوا في. وغادي نمشيو نعوضوها هنايا سي فوا في. اش تلاحظوا لو فوليوم غادي يمشي غتعطينا اش او موان بيان سور توجور ا ليكيليبر ما تنساوهاش مقسومه على سي. ولكن الا لاحظتوا قال لك حسبوها. قالنا نحسبوها وشنو عطاونا؟ الا رجعنا للتمرين شنو عطاونا باش نحسبوا؟ عندنا البي اش ها هو، عندنا سي وعندنا كا او. عطاوها لينا كا او هاي كا او هاي. دونك شنو تقترحوا؟ عندكم بي اش عندكم سي عندكم كا او. اشنو تقترحوا نديرو؟ وي كا او. كنعرفوا كا او. شنو هي كا او؟ هي البرودوي يونيك او الجداء الايوني للماء يعني H3 او بلس. خدموا ا ليكيليبر حنا خدامين ا ليكيليبر و H او موان. اش غادي نمشيو نديرو هنا؟ غادي نخرجوا H او موان. هاد H او موان نمشيو نخرجوها نمشيو نعوضوها هنا. باش غادي نعوضوها؟ بالطبع بكا او على H3 او بلس. اذا غادي نعوضوا H او موان. نجي نكتبوها بعدا هي الاولى H او موان
à l'équilibre تتساوي KE و KE عندنا على H3O بلس، ولكن H3O بلس ما عندناش، غنديرو عطاونا البي اش، غادي نديرو غادي نعوضو H3O بلس بدلالة البي اش، يعني هي 10 أس ناقص البي اش. إلا عوضنا هنا اش غنلقاو؟ اش او موان غادي نعوضوها ب KE على 10 أس ناقص البي اش، اش غنلقاو؟ KE على سي 10 أس ناقص البي اش. فوالا قالنا نحسبوا هذا الشيء، داكوغ، قالنا نحسبوا هذا الشيء. فانا درت الحساب ديالي. فوالا نتوما اللي عندكم الكالكولاتريس يمكن لكم تحسبوا هذا الشيء. درت انايا نذكركم بان البي اش هو 8.9، بي اش 8.9، سي هي 10 moins 1 bien sûr mol par litre، والكا هو 10 moins 14. هادشي اللي عندنا، داكوغ. دونك غادي ديروا الحسابات ديالكم. فوالا كا البي اش كلشي هادشي شتوه ياك. فوالا دونك غاديروا الحساب ديالكم. انا شنو عطاني هادشي؟ عطاني 7. vous pouvez toujours vérifier. لازم نديرها باللون اخر، لون اخر. دونك خرجت لي هنايا طو ايكال 7 à peu près 8، 7,94 10 moins 5. Voilà, vous pouvez toujours vérifier. شنو هو الاستنتاج اللي عندنا هنا؟ ما هو الاستنتاج؟ كاين الكونكلوزيون. La réaction est très limitée. Oui, la réaction est limitée. التفاعل محدود. La réaction est limitée. Voilà. دونك هكذا تنجاوبوا على هذا السؤال وتنمشيو للسؤال الاخر اللي هو دونك بعد ما جاوبنا على 1 2 1 3. 1 3 لاحظوا معايا، 1 3 قال لك montrer que l'expression du quotient de la réaction à l'équilibre s'écrit sous la forme. يعني بين أن خارج التفاعل عند التوازن يكتب على هذا الشكل، حيث C هي لا كونسنتراسيون بيان سور و KE هي الجدار الإيوني والبي اش ديال المحلول. إذا بغينا كيو ار على ليكيليبر على هذا الشكل. باش نعقلوا عليها كيو ار على ليكيليبر بدلالة اش. عقلوا KE والبي اش والسي هادو بثلاثه. غنوريكم الطريقه كيفاش باش تعقلوا باش تفهموا، يعني الطريقه كيفاش تبقى تجاوبوا دائما على بحال هاد الاسئله هذه. ديجا نقدر نحيد هذا الشيء اللي هنا، هو نقدر نحيد كذلك. فوالا نحيد، واخا نخدموا هنايا نحيدوا هذا الشيء. هو عندنا لا كيستيون سويفون قلنا هي نديروها بالاحمر. لا كيستيون هي 1 3. دونك شنو بغاو؟ كيو ار ان اكيليبر. ديجا من لا رياكسيون اكويتي قال كيو ار هنايا، غادي نمشيو للنواتج لي برودوي وغادي نكتب. دونك نبدا بلي برودوي. دونك سي اش 3 سي او و اش بيان سور على ليكيليبر، لان خدامه ليكيليبر، مضروب اش او موان توجور à l'équilibre ونقسم على لا باز اللي هي CH3 CO او موان. فوالا هنا غنوريكم واحد التقنيه بقات تطبقوها دائما، قاعده بقات تطبقوها دائما. دابا شنو طلب مني انايا؟ طلب مني بانني نخرج هاد كيو ار او بدلاله اش؟ بدلاله KE، بدلاله KE، بدلاله سي وبدلاله البي اش. بمعنى انه خصني هاد التراكيز نخرج منهم هادشي هذا. الا رجعنا لداكشي اللي شفنا قبيله، ها هي باقي مكتوبه اش او موان بالعاني خليتها اش او موان، نقدر نعبر عليها باش KE على 10 ناقص البي اش. داكشي اللي بغيت نيت، بغيت KE وبغيت البي اش، يعني اش او موان نبدلها ندير بلاصتها هادو اللي بغا هو. ما بغاش هو اش او موان، بغا هادو. دونك غادي اش او موان نعوضها بهادو، نعوضها بكا على 10 ناقص البي اش. داكشي علاش غنستغل الفرصه هنا ونقول هاد التراكيز متساويين،
هذا التركيز مع هذا من خلال المعادله متساويين، وندير اش او موان او كاري. يعني غادي ندير الفوق اش او موان او كاري، داكوغ، ها هو اش او موان او كاري، عقلوا مزيان. يعني غادي يعطيني هادي او كاري وهادي او كاري، داكوغ، واستثناء. هذا التركيز هذا الا مشيت ليه للجدول، داكوغ، هو سي في اكس او، غادي نكتبوه هنايا، اكوي تيكال هذا التركيز ديال سي اش 3 سي او او موان من خلال الجدول عند التوازن. بالطبع غادي تمشي كيف العاده وغادي دير هو سي في موان اكس او ديفيزي باغ في. كلشي تعرف هذا الشيء ياك؟ من بعد غادي تختزلوا بفي، غادي تبقى لكم سي موان اكس او على في، وهاد اكس او على في باش غتعوضوها باش او موان اللي محتاجين ليها. دونك هي اش او موان. علاش بالضبط اش او موان؟ اش او موان باش لان من الجدول عندكم هاد اكس او على في هي اش او موان، وهاد اش او موان تعوضوها ثاني باش، اذا ها هي سي، وتعوضوا اش او موان باش بكا او، ها هي اش او موان بكا او على 10 واش ناقص البي اش. فهمتوا دابا شنو تندير؟ دونك انا كنحاول نلقى ليه داكشي اللي بغا هو. اذا هذيك لا كونسونطراسيون غادي نعوضها بالسي موان اش او موان. لاحظوا معايا دابا شنو لقيت، ها اللي لقيت هادشي. اذا اش غادي ندير دابا؟ هذه اللي الفوق غادي ندير فيها كا او او كاري، داكوغ، ونهبط هذيك لتحت 10 موان بي اش او كاري، هي 10 موان دو بي اش، ولكن انا نخليها هكا. غتشوفوا علاش. فاكتور دو سي موان كا او سور 10 موان بي اش. هاي نمشي نطلع على هذيك العلاقه اللي عطاني هو، نمشي نطلع عليها ونشوف واش وصلت ليها ولا مازال. شوفوا اش لقيتو، شوفوا شنو لقينا حنايا وشنو بغا هو، قربنا ليها. شفتوا كا او كاري بغاها، ولكن هذا الداخل هو ما ديرش هنايا 10 ناقص بي اش او كاري، لا، دير غير 10 ناقص البي اش. يعني دخل ديك 10 ناقص بي اش، ها هو دخلها هنا باش تختزل ليه مع هذه اللي هنايا. راه كاينه هذه كا او على 10 ناقص البي اش. شوفوها، يعني شنو دار؟ يعني دخل هاد 10 ناقص البي اش، دخلها لداخل باش تمشي ليه هذه اللي كاينه في المقام البسط، في المقام في الدينوميناتور. اذا الى دخلنا اش غنلقاو؟ غادي نستعمل لون اخر باش تبان لينا مزيان. نستعمل هذا اللون هذا. اذا كيو ار او اللي بغا هي اس، هي كا او او كاري على لتحت بيبقى عندي 1 10 ناقص البي اش، 1 10 ناقص البي اش فاكتور، ودخلت ضربت لداخل. دونك ملي ضربت لي هي سي 10 ناقص البي اش، داكوغ، هي موان كا او، بتمشي ديك 10 ناقص البي اش مع 10 ناقص البي اش موان كا او. فوالا، وهكذا تنجاوبوا على السؤال ديالو اللي بغا. هذا التعبير عطيتو هذا التعبير هذا. 1/4 كالكولي كيو ار ا ليكيليبر لو كوسيون. نحسب ليه هذا كيو ار ا ليكيليبر. دونك باش نحسب ليه كيو ار ا ليكيليبر غادي نحاول نمسح باش يكون عندي ليسباس. فوالا، نمسح هنا. دابا عندكم غير التطبيق العددي لان كلشي داكشي عندكم. يعني لاحظتوا العلاقه شنو فيها غير البي اش والسي وكا او. دونك كلشي عندنا. غنشوفوا 1 4 هي لا كيستيون 1 4. دونك كيو ار ا ليكيليبر هي اش كا او او كاري، يعني غادي تمشي تعوض كا او اللي هي 10 اس ناقص 14 اس 2. زيد على 10 اس ناقص البي اش هنا قبيله. البي اش هو 8.9 صافي. زيد من بعد سي، قلنا السي هي 10 اس ناقص 1، سي هي 10 اس ناقص 1 مضروبه في 10 اس ناقص البي اش، 10 اس ناقص 9 8 باردون 8.9.
ناقص كأو أي ناقص 10 أس ناقص 14. أنا هذا الحساب هذا درتو يمكن لكم تأكدوا منه. لقيت 6.3 نديرها بلون آخر. فوالا خرجت لي 6.3 10 أس ناقص 10. Vous pouvez toujours vérifier, bien sûr. Voilà. هاني لقيت كيو ار ا ليكيليبر. من بعد اش يقول لي ديتيرميني ليكسبريسيون دو لا كونستانت داسيديتي كا، يعني حدد تعبير ثابته الحمضيه كا للمزدوجه دو كوبل هذا بدلاله اون فونكسيون دو كا او كيو ار ا ليكيليبر اي ديدوير بي كا. اش بغا كا بدلاله كا او و كيو ار ا ليكيليبر. دونك غادي نمشي بحال قبيله نفس الطريقه اللي غادي ندير، يعني اجي نمسحو بدا هادشي كامل. ها هو نخليو الطابلو. دونك الى لاحظتوا في هذا السؤال هذا اللي هو 1/5، السؤال 1/5 بالأحمر، السؤال 1/5 بقات لنا 10 دقائق كيف العاده، تنخرجوا تنعاودوا ندخلوا، راكم فاهمين عارفين المساله كي دايره. دونك لا كيسيون 1.5 بغاو ها انتم عقلوا على هادشي اللي تنقول لكم. ها انتم قال لك عبر عن كا بدلاله اش بدلاله كيو ار او و كا او. هادشي اللي قال لك، يعني لاحظ خاصك شي علاقه فيها كا ا كيو ار او و كا او يتجمعوا هادوك ثلاثه. الا لاحظتي بانه انت راه في السؤال السابق لقيتي كيو ار هذه لقيتيها قبيله داكور، ولكن ما تنطلقش من هذيك النتيجه اللي لقيتي، ما تنطلقش من هذيك النتيجه اللي بغيتيك صعيب شويه باش تلقاها. من الاحسن بدا بكيو ار ا ليكيليبر، ولكن من البدايه. من البدايه يعني اكويتيكال نذكركم بها من خلال المعادله، هي الحمض هادشي من خلال المعادله كتبناها قبيله مضروبه في اش او موان من خلال المعادله على القاعده سي اش 3 سي او موان. هادشي من جبناه من المعادله، تنذكر جبناه من المعادله اللي هي نذكركم بها تقول لنا بان هذوك الايونات ديال سي اش 3 سي او موان اللي هي الايثانوات فعلت لنا مع الماء داكوغ réagir avec l'eau pour donner CH3CO OH d'accord plus HO-. فوالا هذا هو التفاعل. دونك هذه هي كيو ار ا ليكيليبر. لاحظوا شوفوا الفوق هنا، شوفوا الفوق اش تلاحظوا؟ غتلاحظوا بان خاصني نبين كيو ار ها هي، كيو ار ها هي عندي. اش خصني نبين هنايا؟ خاصني نبين كا او، خصني نبين كا او ونبين كا ا. راه هذه التقنيه، هذه الطريقه. خصني ندخل هنايا كا او وندخل كا ا. كيفاش غادي ندير ندخل كا او؟ بيان سور عندي اش او موان خصني نضرب اش 3 او بلس باينه. فوالا دونك اجي نضربو اولا في اش 3 او بلس الفوق والتحت، غادي يولي عندي سي اش 3 سي او او اش مضروب اش او موان اللي عندي اصلا، ولكن انا غادي نعاود نجي ونضرب اش 3 او بلس باش نبين كا مقسوم على ياس على هاد لاباز نضربها في اش 3 بلس. اذا بدا تيبان لكم، اظن تيبان لكم اللي عرف التعبير ديال كا راه بدا تيبان ليه الجواب. اذا هنا غادي نمشيو نستعملوا لون اخر، نستعملوا هذا اللون هذا. فوالا اذا واش يبان لكم بان هنا عندنا كا ها هو كا لقيتيه. اش بقى لك؟ هاد النسبه هذه ما تيبانلكش القاعده اش 3 بلس على الحمض. حنا عندنا الحمض على يعني مقلوب كا، يعني عندنا مقلوب كا كونيكسيون مقلوب كا. دونك لقيت كا او على كا. فوالا ها هو الجواب هذا.
قال لك ديدوي غير بي كا ا عادي. غادي نخرج كا ا هي الاولى، دونك نخرج كا ا من هنايا، كا ا غادي تطلع وكي اي غادي تهبط، دونك كا او غيتبدلوا لي بلاص، دونك على كي ار او. ياك كا او عندنا و كي ار او عندنا، وغادي نحسبوا تلقاو كا ا، وديك الساعه نديروا ليها البي كا ا. دونك انا شحال خرج لي هذا الشيء، نعطيكم النتيجه. دونك باش تفيريفيو عفاكم، البي كا ا ايتيغال ا موان لوغ كا او. نذكركم بان كا او راه 10 موان 14، و كيو ار راه لقيناها قبيله 6,3 10 موان 10 6,3 10 موان 10. هادشي كاملو شحال عطاني؟ عطاني تقريبا 4,79. إلا خديتي كاع 4,8 راه مقبوله، داكوغ. دونك 4، دونك هذا هو البي كا ا. مزيان. دونك واش متبعين غاديين مزيان؟ ها واش غاديين معايا متبعين مزيان؟ ليو واش غاديين معايا مزيان ولا كاينه شي كيستيون؟ Oui, monsieur. Ok, d'accord. D'accord, donc on continue نتابع. فين وصلنا لهنايا؟ وصلنا لهنايا. غادي نشوفوا دابا لا سويت. لا سويت هو deuxièmement déterminer le pourcentage. Oui, كاين شي حاجه شي سؤال صراحه. وي مسيو نو مسيو. ما كاين مشكل فاش الصوت؟ واش كاين مشكل في الصوت؟ نشوف. دونك راه يمكن لكم تكلموا، يمكن لكم تستعملوا الميكرو ديالكم. اكتيفي فو ميكرو الا بغيتوا تهضروا. داكوغ، فو بوفي اكتيفي فو ميكرو سيل فو بلي. يلا خليونا دابا نكملوا. وصلنا دوزيامون، بقى عندنا 3 دقائق. Deuxièmement, détermination du pourcentage massique de l'éthanoate de sodium dans la chaufferette chimique. يعني تحديد النسبة المئوية الكتلية لإيثانوات الصوديوم في السخان الكيميائي. هذاك السخان الكيميائي la chaufferette chimique contient une solution aqueuse S0 d'éthanoate de sodium اللي تكلمنا عليها S0. La solution a un volume V0 100 ml et une masse M0 130 grammes. يعني هذا المحلول ديال ايثانوات الصوديوم الحجم ديال المحلول هو 100 مليلتر، وكتله هذا المحلول الكتله ديالو 130 غرام. نهضروا على لا سوليسيون المحلول. لا سوليسيون S0 est trop concentrée، يعني مركزه، جد مركزه. Pour déterminer le pourcentage massique de l'éthanoate de sodium, on prépare une solution S1 en diluant 100 fois la solution S0. يعني بغا يقولوا لك لتحديد هذيك النسبة المئوية الكتلية كان لابد أن نقوم بتخفيف هذا المحلول S0، نقوم بتخفيفه فيعطينا محلول S1، والتخفيف يتم 100 مرة. المحلول S0 عقلوا مزيان. On dose alors un volume V1 25 ml d'une solution S1 de concentration C1. إذا هذا المحلول المخفف حجمه في 25 ملل نقوم بمعايرته وتركيزه C1 نقوم بمعايرته بواسطة محلول une solution SA d'acide chlorhydrique، محلول chlorhydrique de concentration CA de 10-1
en mesurant son pH. Donc, بقياس le pH. La question de 1. Citez les caractéristiques d'une réaction de dosage. Citez les caractéristiques d'une réaction de dosage. Agile le tableau. Voilà. Donc, 2-1. La question de 1. Monsieur, total et rapide. ديال واحد لا رياكسيون دو دوزاج شحال هما جوج يلا راني ساعدتكم هما جوج على الاقل جوج هما اللي مهمين عطيوني غير جوج انتم اللي مهمين Total et rapide. نعم Total et rapide. très bien donc ça doit être total صحيح تكون total يعني يكون تفاعل كامل total et rapide صحيح فوالا هادو هما اللي ما عرفهمش هادو هما لي كونديسيون لا لي كاركتيرستيك ديال هاد التفاعل ديال المعايره كيفما كان نوعه مزيان نمشيو للسؤال الثاني اللي هو écrire l'équation chimique modélisant دونك عندنا هنايا المعايره ديال اش ديال المحلول ديال ايثانوات الصوديوم بواسطه ماذا محلول